كونسونطريو معاها. شكون اللي ياكل كلش بالخبز؟ شكون اللي ياكل كلش بالخبز même الخبز؟ شكون اللي كي يعيط يهدر 29 ثانية باش ما تاكلوش unité واحدة اخرى؟ صح. شكون اللي vérifie la fuite تاع الغاز بال briquet؟ شكون هنا؟ هذاك حبيت ندير الحرب انا كيف تقول هكذا عبالك. شكون اللي كي يدقدق يقولوا له شكون ويقول لهم انا؟ C'est vrai, c'est vrai. شكون اللي كي كان صغير كان يحل حلوة في جيبو وياكلها باش ما يفيقوش صحابو؟ شكون اللي كي يلقى الخبز في الارض يرفدو يبوسو يعاود يحطو في الارض؟ شكون ياكل بيتزا بالفريت ويزيد لها كرانطيطه والكرانطيطه يدير فيها المايونيز؟ المايونيز. مايونيز يزيد لها الكيتشوب ويزيد sauce maison. شكون اللي ما بالوش واش فيها sauce maison بصح يموت عليها؟ شكون اللي كي يروح للبحر يدير العدس في قرعه؟ شكون اللي يزيد يدي دلاعه يديرها تبرد في البحر؟ شكون اللي عندهم النيف؟ شكون حنا؟ شكون اللي يقدر يديفوندي على عجوزه تاع لو كان تقلقو يقدر يضربها؟ دماغ. شكون اللي يضرب دماغات؟ شكون اللي يضحك على بلادو؟ اصبر. شكون اللي يضحك على بلادو بصح ما يخلي حتى واحد يضحك على بلادو؟ Viva Algérie!